قالوا لا لأمريكا ولا لنظامها العالمي. قالوا سنضع أيدينا مع الشيطان ولن نتحالف مع الغرب، حتى أصبحوا هم الشيطان. الدول التي تمردت على العالم ونظامه. عقب انهيار الاتحاد السوفيتي مطلع تسعينيات القرن العشرين، بدا أن الولايات المتحدة تسيدت الصورة والمشهد، وتحول العالم ثنائي القطبية إلى عالم بقطب واحد، البوصلة فيه تشير إلى واشنطن وبيتها الأبيض. وبدا أن أمريكا فرضت نظاما عالميا واحدا موحدا على الجميع، الويل فيه للمتمردين ولمن يقول لا. لكن كما لكل قانون من يخرقه، كان لقانون أمريكا خارجين عليه، ويعرفون بالدول المتمردة، وهذه الدول هي كوريا الشمالية. ولدت لتكون دولة متمردة وشوكة في حلق الولايات المتحدة. الجزء الشمالي من كوريا ليس فقط رفضت الخضوع للقانون الدولي، بل رمت به عرض الحائط، وتسلحت رغما عن الغرب بما يغيظ الغرب، السلاح النووي. وأكثر من هذا، هددت به دك حصون واشنطن. كوبا دولة تقبع في قائمة العقوبات الأمريكية والدولية منذ عقود، وحتى وقتنا هذا تراها واشنطن الجار اللعين، فهي موطئ قدم السوفييت سابقا والروس حاليا قبالة السواحل الأمريكية، ولطالما تمنت واشنطن أن يبتلعها البحر. فنزويلا نبتة شيطانية في حديقة الولايات المتحدة الخلفية، هكذا رأتها واشنطن منذ اعتلى رئيسها الراحل هوغو تشافيز السلطة. والبلاد الواقعة في القارة الأمريكية الجنوبية تبحر نحو الشرق أكثر، حتى كانت سببا في انفراط عقد السبحة لباقي دول القارة التي بدأت بالتمرد شيئا فشيئا عن جارتها الأم في الشمال. تعاني من وطأة العقوبات والصراعات المسلحة، وتحلم أمريكا بإزالة رئيسها من الحكم وربما الحياة، ولم تنجح حتى الآن، وهي حاليا من أقوى حلفاء روسيا وأكبرهم في القارة الأمريكية. نيكاراغوا آخر حركاتها المتمردة على الغرب ارتماؤها بشكل كامل في أحضان الصين. هي حليفة قديمة للاتحاد السوفيتي وحليفة حالية للروس. قال رئيسها دانيال أورتيغا مؤخرا من باب استفزاز الأمريكيين إن الصين ستصبح أكبر قوة اقتصادية في العالم. عاشت في أحضان العقوبات الأمريكية لسنوات، وتقول إنها قادرة على العيش كذلك مدى الحياة. إيران هي دولة انتقلت من أحضان الغرب إلى إحدى الدول الطاعنة للغرب في ظهرها. أعلنت عداءها للأمريكيين منذ اللحظة الأولى لقيام نظامها الجديد الذي سمى نفسه بالجمهورية الإسلامية. سارت بركب كوريا الشمالية وأرادت امتلاك القنبلة النووية مثلها. تخضع للعقوبات الدولية والأمريكية، ولكن حجمها وتعداد سكانها يحول دون تحملها هذه العقوبات، ما فرض عليها الجلوس مع الغرب وتقديم التنازلات لعلها تقف على قدميها. لكن حتى الآن ما زالت بنظر الغرب والعالم دولة متمردة ومنبوذة. سوريا مع وفاة حافظ الأسد الرئيس الذي حكم سوريا قرابة 30 عاما وقدوم ابنه بشار للحكم، عمد بشار إلى إعادة سوريا للمجتمع الدولي وبشكل رسمي. لكن مع اندلاع الثورة السورية التي تطورت إلى حرب، حمل العالم والمجتمع الدولي النظام مسؤوليتها، وعاد نظامها ليكون منبوذا لا يبالي بالعقوبات المفروضة عليه ولا يبالي بالقانون الدولي، لتنضم سوريا أو نظامها تحديدا لقائمة الدول المتمردة في العالم. أفغانستان دولة خرجت من تمرد إلى تمرد أشد. عاشت سنواتها الحديثة تحت الهيمنة السوفيتية قبل أن تنقلب عليها ويذهب الحكم فيها إلى طالبان فيما يعرف بحقبتها الأولى.
ولم تنل اعتراف سوى دولتين في العالم غزاها الأمريكيون لإخضاعها، ثم ما لبثت أن عادت لحكم طالبان لتعود معها الصفة اللصيقة بها دائما: دولة خارجة على القانون الدولي ودولة متمردة. واللافت في الدول السابقة أنها جميعها مرعية من موسكو، وجميعها تحكمها أنظمة شمولية ديكتاتورية، ولطالما سجلت المحاضر الأممية انتهاكات من قبل أنظمتها في ملفات عدة كحقوق الإنسان والحريات. والقائمة السابقة أيضا هي قائمة الدول الحالية، والتي ما زالت أنظمتها قائمة حتى الآن، حيث أن دولا أخرى كانت قد تندرج ضمن هذه القائمة لولا أن تغييرات كبرى في مواقفها جرت أعادتها لما يسمى المجتمع الدولي، كالعراق مثلا، التي كان نظامها الأسبق تحت زعامة صدام حسين أحد الأنظمة المتمردة، وكذلك ليبيا في مراحل عدة من تاريخها. دول أخرى عديدة، كما استثني من القائمة دول غير معترف فيها أصلا كأوستيا وأبخازيا، وهي جمهوريات فصلتها روسيا عن جورجيا. كما لم تشمل القائمة الصين وروسيا المعادين للغرب، لكنهم جزء من المجتمع الدولي، بل هم أركان أساسية فيه. وأيضا لم تضم القائمة إسرائيل، التي تمردت على كثير من القوانين الدولية ورفضت تطبيقها، ذلك أن دولة الاحتلال هي دولة مرعية من الغرب وأمريكا تحديدا، التي تقود المجتمع الدولي وتبدل وتعدل قوانينه كما تشاء على الأقل حتى الآن.